دائما بعض الامهات بيشكوا لي انه طفلنا عنده رائحه فم. طب يعني هو صغير لسه اللثه ما التهبتش. لا، اللثه عند الاطفال ممكن تلتهب بسبب الاكل وعدم تنظيف الاسنان. فالتهابات اللثه وارده عند الاطفال مع سوء العنايه بصحه الفم والاسنان، مع كثره تناول السكريات وقله النظافه والعنايه. ايضا التنفس الفموي بيعمل رائحه فم. ليه؟ اللي بتنفس من تمه بقل مستوى اللعاب، واللعاب يعتبر هو الوسيله التنظيف اللي اعطانا اياها ربنا حتى ننظف داخل الحجره الفمويه. وبالتالي اللي بتنفس من تمه راح يعاني من رائحه فم. فاللي بيعاني من رائحه فم، اذا طفلك بيعاني من رائحه فم كريهه، احرصي انك تفحصي تنفسه وتتاكدي انه بتنفس من انفه مش من فمه.